ونفهموا المواطن المزايا نتاعها. يعني اي واحد اللي عنده la carte الذهبية يقدر يدخل بلا ما يدير la chaîne يدخل la carte تاعه ويخلص la facture تاعه سواء الغاز ولا ويدير le ticket تاعه، automatiquement l'opération تكون مسجله في le réseau mémoire تاع l'agent guichet وتدخل له في la comptabilité تاعه. Donc هنايا نشوفوا في la méthode classique، نشوفوهم يعني من بكري، les ouvertures CNEP، remplacement، هذه كاع تحت في la technologie اللي دخلت في le réseau. هذه من ضمن الخدمات الحكومية، الخدمات المستهدفه، الخدمات البريدية المستهدفه. يعني هنايا هذه باش تجي ثاني باش تنقص العبء على المكاتب البريدية، يعني ينجم المواطن يعني من بيته يعني يقوم بعده عمليات الكترونية غير من بيته عبر الانترنت، يعني بدون اللجوء الى المكاتب البريدية. ال transfert d'argent، le paiement تاع les factures، هذه كاع ينجم يديرها à partir من الدار تاعه دون عناء التنقل للمكاتب البريدية. هذه بصفة. سي امين عام، السؤال تاعك.